سلام خوتي خواتاتي، هذا مبروك ما والو. غنزيد نعزي اختي هبه اللي تحرقت بالشهر جوز. الله يعزي امها واباها مسكينين بقاو فيا، الله يعطيكم الصبر، الله يرحمها. السلام عليكم. جيت نعزي اختي هبه، الله يرحمها والله يصبر والديها. جيت نوجه نداء للمسؤولين اللي ما جاوش في الوقت كان الله ياخذ الحق في الظالم. السلام عليكم. انا جيت نعزي اختنا هبه. انا كنعيش في اوروبا حنايا، ولكن موشه معلقه في شجره كيجيو في البلاصه يعطوها. دوك اخويا تعاقب مشات بنيتي دار ايش خويا داكشي اللي دار مشات بنيتي تشوات ليا، مشات وما عطقواش ليا. بنتي مشات، ضاعت ليا بنيتي مسكينه مشات. البنت كان فيها ما تعتق. حنا ملي مشينا للوقايه المدنيه باش نجيبوهم من بعد هاد المكالمات اللي جرينا عليهم، الاتصالات اللي جرينا، لقيناهم لابسين الشرطات وتيلعبوا في الكارطه ومسوقينش الخدمات ديالهم كاع هما. الستيرنا ما عامراش، الكساوي ديالهم ما ملبوسينش، السيرفيس كوم يلفو ما كاينش. اقسم بالله الذي لا اله الا هو. شتي نقول لكم لا حقيقه، الاخوان ديالي راه ماشي نكذب عليكم ما حتى حاجه. لا حول ولا قوه الا بالله. الله ياخذ حق هاد البنيته هادي في الوقايه المدنيه.